ايه العظمه والحلاوه دي؟ اقسم بالله انا حاسس ان احنا رجعنا بالزمن لورا. اخيرا إيه الحلاوه دي؟ إيه الريمونتادات والعظمه والجمال والدلال ده؟ لا لا، سيبك من الكلام ده كله، تعالى بقى نركن الفوز ده كده على جنب. تعالى يا حاج حسين، ايه الحلاوه دي؟ ايه يا حسين يا حسين، ايه العظمه دي يا حسين؟ اخيرا رجعت يا جدع، اقسم بالله وحشتنا. ايه العظمه والحلاوه دي يا جدع؟ الفرحه فرحتنا والركنه جمعتنا. ده ايه الجمال والحلاوه والدلال ده بجد؟ ايه العظمه دي؟ اخيرا ظهرت من تاني. اخيرا الحمد لله الاهلي، وبعد طول فتره عذاب ومعاناه من بدايه الموسم وبدايه الدوري يفوز ويرجع بقوة من الأول. وغير كده وكده احنا فزنا في القمة، فزنا قدام الزمالك، يعني الحمد لله دي نعمة من ربنا. وصلك الفيديو يا عظمة، انزل اعمل لايك واشترك في القناة ما كنتش مشترك، فعل زر الجرس عشان يوصلك جديدنا أول بأول. ويلا بينا نبدأ. النهارده الاهلي بصراحه الماتش مش عشان بقى سيبنا بقى من الكلام والفوز، طبعا فرحنا واحتفلنا وكل حاجه، بس طبعا الحق اتقال، خلينا في الصراحه. الماتش زي الزفت، والله العظيم الماتش زي الزفت. في كام نقطه كده نتكلم فيها مع بعض. الاهلي حاليا من اول موسم واحنا ادائنا اصلا اهلي في اسوأ حالاته. الاهلي حاليا بيلعب من غير مدرب، خلينا في الصراحه، انا مش هينفع اقول غير كده اصلا. خلينا نتكلم في الجد. الاهلي بيلعب من غير مدرب ومن غير لعيبه يعتبر، والله في كام نقطه لازم نتكلم فيهم. يعني اول ربع ساعه هنتكلم بقى عن الناحيه التانيه في الزمالك. اول ربع ساعه في بدايه الماتش، اول ربع ساعه دول كانت جميله، كان عظمه. كان ايه الحلاوه دي؟ الزمالك ماسك الكوره بشكل كويس، بيتحرك بشكل كويس، والباص واحد اتنين تلاته، الكوره رايحه جايه، بيعملوا جمل، حتى في انفراد طلع علينا في الاهلي. الكوره وصلت للجون بس طلعت جنب العارضه، طلعت بره. تعالى بقى نتفرج بقى على الاهلي وحلاوته. يا عم الاهلي برضه، ايه الجمال والحلاوه اللي كنت بشوفها دي؟ الاستحواذ على الكوره. ايه الاستحواذ السلبي اللي بشكل غبي ده؟ انا عمري ما شفت استحواذ سلبي في كل حاجه بشكل غبي زي اللي حصل النهارده ده. استحواذ بطريقه غبيه، استحواذ مستفز، تحرك بالكره بشكل غبي سلبي. مش باص مهارات، مفيش حاجه. كل حاجه اللعيبه متخبط في بعض، اللعيبه تايهه، اللعيبه تحس ان هي نازله من الصبح مش عارفه هي بتعمل ايه في ارض الملعب. ده غير كده وكده يعني. انت عندك الخط اللي ورا، اتكلم بقى على الخط اللي ورا وحلاوته. الباكين، طبعا محمد هاني ده مش موجود، ده مفيش باك اصلا هنا. مساحات ورا بالصلاه على حضره النبي، اجري اعمل جمل ومهاراتك، مفيش حد معاك ورا يا باشا. الدفاع ورا مضروب اصلا. والوينج، الباك اليمين، الباك الشمال احمد كوكا. ايه ده؟ احنا عندنا اساسا في الماتش ده مشكله في الباكات، الباك اليمين والباك الشمال، محمد هاني واحمد كوكا. في مساحات ورا رهيبه، مفيش يا جدع، مفيش حاجه. يمكن هو السنتر باك قلب الاثنين قلب الدفاع ماسكين نفسهم شويه، والشناوي. غير كده احنا كان زماننا بالخمسه والسته، بالخمس ست جوان داخلين فينا. ده صباح الفل، ده في بلاوي ورا، في حاجات ورا، مساحات يا حاج. غير كده وكده يعني انا مش فاهم اللعيبه كانت دماغها فين. فعلا اللعيبه دماغها تايهه بشكل. اللعيبه في ارض الملعب مش مركزه، تحسهم تايهين. اللعيبه ايه ده؟ أنا مش عارف اوصفهم بصراحه، اللعيبه مش فاهمه بعض في ارض الملعب. وده الدليل ان في تحركات بالكره مش بتتم على اكمل وجه. مفيش جمله اتعملت، مفيش كور ماشيه صح. فانت الشوط الاول ده يا معلم انت بتطبش، اقسم بالله الشوط الاول ده تطبيش. الزمالك كان واقف على ارضه، كان واقف على رجله، كان بيلعب صح، كان بيبني جمل، اتحرك للتلت اللي قدام، اتحرك يعمل هجمات مرتده، كره تضيع هوب عدي، يخبط كوره من ورا يعدي المدافعين، كوره من ورا المدافعين. الزمالك كان ماشي بشكل صح جدا، كان ماشي بشكل جميل. وده اللي خلى الجون الاول يجي بعد كده. انت دفاعك فين؟ انت طول الليله دي كلها. غير بقى خط الوسط، خط الوسط بقى الجماعه العتاوله بتوعنا. احنا منزلين الجماعه اللي بتضرب، الجماعه الغشيمه بس. ده احنا اساسا في الماتش ده كله مفيش حد عارف يخلق خطوره من جانب النادي الاهلي. من بدايه الماتش لاخر الماتش مفيش حد عارف يبني خطوره حقيقيه على مرمى نادي الزمالك. انت خط الوسط ما عندكش مهارات فرديه في الملعب كله، مش في خط الوسط بس. مفيش مهارات فرديه، مفيش حلول انت تعتمد عليها، مفيش تكتيك، مفيش جمل اللعيبه بتفكر، مفيش اي حاجه. اللعيبه دي تحسها كانت بتتدرب بتروح تقعد على القهوه. صباح الفل، اللعيبه بتروح تقعد على القهوه تشيش، تخلص تفتح نت، تروح التليفون يفصل ينام. ده التمرين بتاعهم، ده لو راحوا اصلا كمان طلعوا من بيوتهم. النقطه بقى اللي انا حابب اتكلم فيها واللي انا هفضل مصمم عليها، اليو ديانج. اليو ديانج ده معانا مشاكل معاه من ايام كاس العالم. ده ما ينفعش يقعد، ده ما ينفعش يقعد فعلا. انت مقعده ليه؟ يا عم خلاص ماشي، انت عايز، انت كيفك تقعده يا سيدي قعده. منزله متاخر ليه؟
اللاعب ده الوحيد عنده مهارات فرديه، عنده امكانيات، لاعب جميل جدا، ده ما ينفعش يقعد. بالدليل اللي هو نزل مش فاكر في الدقيقه كام، عمل قلبان، خد كله في بعضه يمين في شمال. ايه ده؟ ايه الحلاوه دي؟ ايه الحلاوه دي؟ انت مقعده ليه؟ ده بالذات ما ينفعش يقعد، ده بالذات ده ينزل يلعب يا باشا. ده راجل عنده امكانيات وعارف تكتيك، ده ما ينفعش يقعد ده. بس هو في الاول والاخير مهمة عماد النحاس كده معانا الحمد لله رجاله خلاص انتهت. عاجلا ام اجلا خلاص هيمشي كده، مفيش حل خلاص. اصل المنظر ده من اول الموسم، حتى الماتش اللي احنا فزنا فيه زي الزفت، يمكن عشان الزمالك ولازم بقى نقعد نحفله وكده وان احنا فزنا ماشي، لكن هو الماتش اداء لا زفت، بصراحة زفت. مفيش يا معلم، انت لومك جونين الحمد لله طلعنا كده بستر ربنا وضاع الوالدين. غير كده والله العظيم احنا كان هيتحفل علينا. احنا فزنا بسبب واحد بس، السبب ده نادي الزمالك. يعني احنا نروح نبوس المدرب، والله العظيم نروح نبوسه، نبوس راسه كده ونقول له كتر الف خيرك يا جدع، ان هو خد قرار هو ندم عليه، مش هيندم عليه، هو ندم عليه. ان المفروض الشوط الثاني الزمالك تراجع، الزمالك رجع، هو الزمالك خلاص رجع يدافع، وده اكتر قرار غلط. يعني الواحد كان بيتفرج بيفكر ان هو هيدافع بس اول 10 20 دقيقه كده، مشي الدنيا اللي هو ياخد حماسك وبتاع، انت نازل متعفرت عايز تجيب جون في الثاني في الثالث وتروح. لا، هو عمل عكس كده خالص، هو نزل دافع طول الماتش، وده الدليل ان هو خد على عينيه. ان احنا كنا بنهاجم نطلع لقدام، اي نعم كانت الكور بتفوت على طول، بس إن هو الزمالك كون ان هو يتراجع واخد القرار ده في الشوط الثاني اكتر قرار غلط، وده الدليل ان احنا فزنا بسببه. لكن هو كاداء لا، انت مفيش اداء يا معلم، انت اقسم بالله مفيش اداء خالص، يعني مش عارف اقول لك ايه. وبعدين يعني الفترة اللي جاية بقى خلاص نفوق بقى، نفكر بقى في الجديد كده. مهمة عماد النحاس عاجلا أم آجلا، يمكن هنلعب الماتش اللي جاي قبل التوقف الدولي وكده حلو كده مرضيا، نجيبوا مدرب جديد نودع ده ونسلم على ده. اتفضل يا باشا خش اتفضل مكانك، نورتنا. حل بقى ويظبط ونفضل معاه واحدة بواحدة، انما كده عماد النحاس شكرا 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 حلوة. ما ينفعش يكمل اكتر من كده، محتاجين مدرب فني جديد خالص يغير المنظومة دي. وختاما وصلنا لنهاية فيديو النهاردة، ما تنساش تدعمني، تفعل زي زر الجرس لو مكنتش مفعله، وتشترك في القناة ولايك كومنتات بقى حلوة كده زيكم، وانتظرونا الأيام الجاية. سلام.